استاذ محمد، مثل ما اتفقنا، كل المحافظات توزعها شبس، تمام؟ اي، كلها كلها، ريتها كلها، وشكو واحد فقير تعطيه فلوس. والله نسمع سيارات، تليفونات، فلوس. اكثر فقير احنا من بابا. سمعتك مسوي منتج وسمعك تخابر وتقول توزع تليفونات وسيارات، شنو احنا اكبر فقر منك؟ انت ما تدرين، وزعت حتى خليت تريلات هالمرة بالشبس. صدق؟ اي، هاي شبيش مريومه؟ ايش بيه عقلي صافي؟ نمشي المنتج مالتنا والله كريم، احنا ما نخلي لا سيارة ولا نخلي صور نلزقها مال تليفون مال سياره، والله كريم، تمام؟ بس شغلي عن ايه، هو هذا بيته، متاكد. انا جمعت كل الحروف وراسلني ما يرد علي، نشرت على التيك توك هم ما يرد علي. اليوم الا كسر الباب علي واخذ السيارة من عندي. منو هذا يدق بالباب؟ اهلا وسهلا، هلا حبيبي، استريح، تفضل يا اخوي، تفضل. هم زين لقيتك هنا. انت تضحك على الوادم حبيبي، تنشر اعلانات 24 ساعة وانت اعلاناتك وجمع الحروف مالتي وتربح سيارة وتشبس مالتك 24 ساعه. تحكي صدق انت؟ تضحك علي. انا جمعت حروفك واليوم اريد السيارة لان كلني جمعت الحروف مالتك واسري السياره. تضحك علي؟ انا شريت على التيك توك ما ردت علي، علقت لك، راسلتك وما ردت علي. انت مبين تضحك على الوادم، وهسه خابر عليك الشرطة. عم، انت مصدق؟ واحنا لو عندنا سيارة كان باقين هناك، كان شايلين الله وكيل، حتى على بيتنا ايجار. يعني انتم من هذا النوع، تضحكون على الوادم مو؟ وتنشرون اعلانات وتشذب على الوادم. انت بسيطة، انت نصب واحتيال، حخابر عليك الشرطة هم يتصرفون وياك. انا اعلمك تضحك على الوادم مو؟